أصدقائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في أحسن الأحوال. ونقول لكم ونسبق عواشركم مبروكة، العيد الكبير هو جاي. شريتو شي حولي ولا مازال؟ نتمنى من الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وبالرزق إن شاء الله. أول حاجة اللي بغيت نقول لكم هي أنني كنعتذر على هذا الغياب هذا اللي كان ظروف خارجة الإرادة، يعني كنقولوا ظروف ديال العمل، يعني مشاغل دنيويه الله يهدينا وخلاص وصافي. ماشي الخاطري، واخا انا كانوا عندي كنا درنا خرجات اللي بغيت نشاركهم مع الاصدقاء، ولكن نظرا لضيق الوقت باش انك غادي دير لهم مونتاج، وان حيت راكم عارفين هذه المسائل هذه راه ماشي سهله. ما تمكنش باش انني نحطهم في الوقت، ولكن كما كنقولوا الخير امام. الموضوع ديال اليوم باين وبسيط ومهم بزاف. الاهميه ديالو هي اللي خلاتني نسبقو هو على لي فيديو الاخرين اللي واخا انهم فيديو كثير راهم غير حاطهم في التليفون، يعني التليفون ولا تقيل بكثره داك لي فيديو لي فلوغ. المهم ما علينا، الموضوع ديالنا هو لا موبيليتي فرانكوفون. لا موبيليتي فرانكوفون، هذا الموضوع هذا ديال لا موبيليتي فرانكوفون هو الموضوع اللي تكلمت عليه قبل، وقلت لكم بانه كاين بروغرام سهل باش ممكن انك تجي لكندا وتاخذ ترخيص عمل ورك بيرميت او بيرمي دو ترافاي باش انك تخدم هنايا في كندا، ولكن خصني توفروا فيك الشروط. هذوك الشروط من غير الشروط اللي قلناهم من الاولى، شروط ديال تكون عندك مؤهل لغوي، مؤهل تعليمي، مؤهل مهني يعني في الاكسبيريونس. راهو هادوك ما كنهضروش عليهم، حيت هادوك من الاساسيات ديال الهجره اللي ما كايناش حاجه باش انني نعاودهم ولا كل فيديو انني نعاود نهضر عليهم نظرا لضيق الوقت. ولكن راهم مازال كاينين في لاشين اللي بغاهم واللي بغا يزيد يستافد منهم يشوفهم. راه كاينه سلسله ديال هاد لي فيديو اللي كيتكلموا على شنو هما الشروط باش انك ممكن تجي وشنو هما الخطوات الاولى. ندعو اي واحد اللي ممكن اللي باغي يستافد ولا باغي يفيد ناس وحدين اخرين انه يكونسلتي هاد لي فيديو هادو، راه فيهم معلومات صراحه قيمه جدا. كما قلت لكم هذا البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون انه بروغرام اللي دار ابتداء من 2016 جوان 2016 2016. هذا لو بروغرام انه كتحاول الحكومه الكنديه انها تستقطب مهاجرين من الخارج، ولكن بشرط انهم يكونوا كيتكلموا اللغه الفرنسيه، يكونوا كيهضروا بالفرنسي. تنقول بانه كيعرف يهضر بالفرنسي، وهاد الهضره بالفرنسي راه هي اللي خلقات مشكل بزاف ديال الاصدقاء اللي على قبلهم، ومشكل اللي وقع لهم. قلت انني اللهم نور الاخوان اللي مازال عاد غادي يجيو باش يعرفوا شنو ليهم وشنو عليهم. الحكومه الكنديه دارت هذا البروغرام في 2016 باش انه تستقطب الناس باللي كينطقوا باللغه الفرنسيه وتجيبهم فين؟ كتجيبهم من واحد لي بروفانس ولا واحد الولايات اللي ما فيهمش اللغه الفرنسيه، اللي كيهضروا بلونجلي يعني اونغلوفون. ماشي ضروري انك تكون عندك الفرنسي الفرنسي غادي تخدم بها، لا. اللي كتفرض عليك الحكومه الكنديه هو انك تكون عندك لا كومونيكاسيون، ممكن دير لا كومونيكاسيون بلا لونغ فرونسيز. وهذا الشيء اللي كيكون مطلوب في اول مره كتحط رجليك في الاراضي الكنديه. يلا كتحطك الطياره في كندا، اول حاجه راه غادي تدوز للبيرو ديال سيرفيس كندا، وهذاك الانسبكتور راه عنده الحق، والدوله عطيها الحق باش انه يردك لبلادك. وهذا الشيء للاسف هذا الشيء اللي وقع لبعض الاخوان، يردك لبلادك. علاش؟ حيت ما عرفتيش تهضر معاه بالفرنسي، وكيكتبها لك في الرابور ديالك، وكي هذاك الرابور راه كتنوطا عليك بانه ما كتهضرش بالفرنسي. راه شحال من واحد الاخوان تنقولها ونعاود، راه وصلت حتى لكندا، كاين اللي في مونريال، كاين اللي في فانكوفر، كاين حتى حطاتو الطياره في كندا، ومن كندا ردوه في طياره واحده اخرى للبلاد المغرب ولا البلاد منين جاي. راه ردوه. علاش؟ حيت ما عرفش يهضر بالفرنسي مع هذاك لاجون، هذاك الانسبكتور ديال الهجره. هذاك لاجون ديال الهجره راه الدوله عاطيه الحق باش انه يردك الاخ ولا الاخت ديالي، انهم عاطيين الصلاحيه. وخصك انت من الواجب عليك انت تقنعوا بانك كتهضر، راه عندك مؤهلات باش ممكن تهضر بلا لونغ فرونسيز. راه هادشي علاش هما
الحكومه الكنديه من بين الشروط باش تدخل في هذا لو بروغرام هو ان ما تكونش جاي لكيبيك، ما جايش لكيبيك، حيت هذا لو بروغرام كيتطبق على كندا كامله من غير الكيبيك. في كيبيك راه ما كاينش هذا لو بروغرام، يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك بلا موبيليتي فرانكوفون غادي تمشي لكيبيك. كيبيك مونريال عمرو كيقلبوا يجيبوهم في لا ريجيون ولا الولايات اونغلوفون اللي كيهضروا بلونجلي، حيت على حسب ما تنقولوا ان الدوله باغا تعمم اللغه الفرنسيه بموازاه مع اللغه الانجليزيه، حيت هذه الدوله هذه كيهضروا بلي لونغ بجوج. الوغ وهذا ميساج وهذه نصيحه للاخوان اللي خدامين في الخليج. راه ما كيطلبولكش التيست ديال لا لونغ في السعوديه، ما كيطلبوهولكش في الامارات، ولكن ملي غادي تجي لكندا هذاك لاجون ديال الهجره راه خصك تقنعو. الا ما قنعتيش راه ما تدخلش. واخا عندك الفيزا ما يعطيكش الورك بيرميت ديالك، ما يعطيكش هذيك رخصه العمل، ما يمكنلكش تدخل لكندا، كيردك في حالك. راه هادشي راه خسران، راه ستريس كبير انك تقول حتى انه واحد باب الفرج تفتح وكيولي عاوتاني كيتسد. ماشي غادي تقول بانني انا ما عندي الزهر ولا انا كما كنقولوا كعبان من حوس، هادشي راه ما كاينش، ولكن نمي المهاره ديالك في اللغه الفرنسيه، عرف دير لا كومونيكاسيون، راه بسيطه. عندنا لي زوتي دو باز، ما راه حنا المغاربه راه كبرنا مع الفرنسي، يعني من القسم الثالث وحنايا كنقراو الفرنسي. هادشي الا قريتي غير مع الدوله. اما كاينين اللي قراو في دي زيكول بريفي اللي داروا مثلا الروض من الصغار وهذه، راه كاينين دوك لي زيكول اللي كيقريو من لاكريش راهم كيبداو معاهم بالفرنسي. يعني لا تكون عندك لا كومونيكاسيون كدير، لا داك لاجور ما كيطلبش منك بزاف، راه غير نتايا هذيك كما كنقولوا داك لو بروميير ريفلي، هذيك النظره الاولى اللي كيديها عليك ملي غتجي توقف. وعافاكم واحد الحاجه ممكن كتحمل واحد كتخرج عليه غير هي، واخا عنده النيفو ديال لا لونغ، لو ستريس. منين توقف قدام لاجون هضر مرتاح وعادي، ريلاكس، ما تزير، خف راسك النفس، ما تزيرش. الا زيرتي راسك راه المصطلحات ديالك راه بالعربيه وغادي تلف، ما حالك عاد بالفرنسي ولا بالونجلي. راه هذاك لاجون راه كيهضر بالفرنسي وكيهضر بالونجلي وما غاديش يهضر معاك بالونجلي، حيت نتايا جاي موبيليتي فرانكوفون ماشي موبيليتي اونغلوفون. راه هذا هو الخطا اللي طاحوا فيه الاخوان، انهم كيهضروا معاهم كيسولوهم بالفرنسي، ما فهموهمش بالفرنسي، كيقولوا لهم ردونا هضروا معنا بالونجلي، راه حنا جايين البلاصه الخدمه ديالي راه تكون بالونجلي، هضروا معايا بالونجلي. راه ما غاديش يهضر معاك بالونجلي، كون اكيد انه ما غاديش يهضر معاك بالونجلي. وهذه هي النقطه السوداء اللي درتيها انت الاول راسك، ديال انه قلت له هضر معايا بالونجلي وانا جاي بلا موبيليتي فرانكوفون. هاد لا موبيليتي فرانكوفون في السي في ديالك عطيتيهم بانه راه عندك الفرنسي ان بون نيفو. كون ما كانش عندك الفرنسي راك ما غاديش تجي اصلا. على ذكر على سبيل المثال، واحد صديق ديالي نيت قال لي شنو عطاتنا هاد الفرنسي، شنو درنا بها؟ نهضروا بالصراحه، لا انا لا هو لا كاملين اللي جينا بالفرنسي بلا موبيليتي فرانكوفون بها باش جينا. هي ماشي لغه العالم حاليا، ماشي هي لغه البرمجه، ماشي معاك، ولكن عندك واحد الحاجه اللي ممكن تخرجها منها، خرجها منها وما غير ما تنكرهاش، ماشي مشكل. وزياده على مساله واحده اخرى ديرها الحكومه الكنديه باش كتزيد تدفع الناس المهاجرين، كتدفع المهاجرين انهم يركزوا على الفرنسي. راه ملي كتبغي تاخذ البي ار ولا بيرماننت ريزيدنسي، يعني الاقامه الدائمه، كدوز امتحان اللغه. الا دوزتي ديال لونجلي كيعطيك واحد العدد النقاط، ولكن الا دوزتي ديال الفرنسي
كيعطيك واحد العدد النقط كثار من هذاك اللي كيعطيك لونجلي، باش كيزيدوا يحفزوا باش انك دير حتى الفرونسي. وهذه هما المسائل اللي كتحاول بهم باش كتجمع النقاط. حيت حنايا دابا راه غادي ندير لكم فيديو على هاد كيدير نجمع النقاط ديالي في لو بروفيل، باش ان لو بروفيل ديالي في لونطري اكسبريس اللي كنت وريتكم ديك المره كي كيدير يتفتح، يعني باش نزيد ننمي من النقاط ديالي، نزيد الفرونسي ندير حتى هي الامتحان ديالها، ناخذ واحد 50 نقطه عاوتاني زايده ولا 60، حتى واحد ما كرهها. دابا راه حنا تنلعبوا على 2 نقاط 4 النقاط 5. كاين واحد لو بروغرام كاين هنايا كتمشي ديرو بحكم ان حنايا دابا مثلا دابا نعطيكم مثال بينا حنايا انا كويزيني بغيت باش انني ناخذ واحد لا سيرتيفيكاسيون كتسمى الريد سيل ولا لو سو روج الا جينا للترجمه الحرفيه السطر الاحمر. انا المهم سميتو الريد سيل وبالفرنسي سو روج وباللغه العربيه السطر الاحمر. هذا ما كاين. الو بالنسبه ملي كدير هذا الريد سيل كتقرا، يعني كتقرا واش ا ديستانس ولا كتقرا مره في السيمانه ولا 2 مرات في الشهر وكدوز امتحان. هذاك الامتحان كيعطيوك واحد لاتيستاسيون كوم كوا كيعترفوا بهذيك ليكسبيريونس ديالك ولا بهذاك المعرفه ديالك ولا ديك المهاره اللي عندك، كيعترفوا بها يعني وكيعطيوك واحد سيرتيفيكا كاشيه من هنا واخدها من الانستيتو كنديان، كتاخذها من الناس ديال كندا، كتزيدك 4 النقاط. هادشي كامل باش تاخذ 4 النقاط صافي. يعني كنلعبوا في شي حاجات اللي مينيمال. ولا سمعتي بانه الفرونسي كدوز الامتحان ديالها وتحطو تا هو غيعطيك 50 نقطه، راه صراحه راه الفوز راه يعني 50 نقطه قدام 4 النقاط. 4 النقاط شنو درتي على قبلها و50 نقطه راك هاملها وممكن تجيبها معاك من البلاد. الاخوان نصيحه انكم اهتموا بلي لونغ، وحالي بغيتي تدخل في البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون بدا الفرنسي. تنقولها ونعاود، كنقولها لك انت ونقولها لك انت ونقولها لكم نتوما بانه قرا لا لونغ فرونسيز ولا كومونيكاسيون او لونغ فرونسيز. راها مهمه الا بغيتي تدخل في البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون. الا بغيتي تدخل في البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون حاليا راه واخا مع هاد الوباء هذا، ولا نتمنى من ربي يرفعوا علينا وعلى جميع المسلمين، واخا بوجود هذا الوباء هذا راه الناس كيجيو راه اللي جا من المغرب، كاين اللي جا من السعوديه، كاين اللي جا من الامارات، كل واحد منين جا راه كيجيو. راه الحدود راه ما مسدوداش 100%، غير انه المسطره كتاخذ الوقت بزاف. مثلا لو تريتمون ديال الغوفرنمون دو كندا ديال ان دوسيي من فرنسا كياخذ 5 سيمانات 5 سيمين، من السعوديه ولا من الامارات كياخذ 16 سيمانه، من المغرب كياخذ 36 سيمانه 36 سيمانه. هادشي كاين في لو سيت ديال الغوفرنمون. لو سيت ديال الغوفرنمون كيقول لك بان من المغرب كياخذ 36 سيمانه. علاش هاد الفرق؟ ما عرفتش واش ما صراحه ما كيتقبلهاش العقل. الفرق ما بين 5 سيمانات و 36 سيمانه هو 31 سيمانه. 31 سيمانه راه ما ساهلاش، راه 6 شهور هذيك ولا ما ساهلاش. نتمنى من الله هاد الناس اللي مسؤولين يسمعوا هذا النداء ديال رخفوا على عباد الله وطلقوا المسطره تمشي. ما كاينش داك التعطال ديال لي دوسيي في البيرويات، ما كاينلاش الواحد كيشحف على ورقه ولا على 2، ما سي ان فوزابل الصراحه. ما كيحز الخاطر، كتحز في الخاطر، الواحد كيبقى فيه الحال. يعني كتشوف بانه حنايا حاقرين نرسل هاد الدرجه، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. ما علينا. دابا غادي نعطيكم وغادي تشوفوا معايا ندخلوا لو سيت ديال لا موبيليتي فرانكوفون، وغادي تشوفوا بعينيكم ونشرح لكم شنو هما الشروط
باش انك تدخل في هذا لو بروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون. خليكم معايا. الوغ هنا الاخوان، ها هو لو سيت ديال لو غوفرنمون دو كندا، ها هو درتوه اون لونغ فرونسيز، باين هادي لو بروغرام دو موبيليتي انترناسيونال بي ام اي ديال لا موبيليتي فرانكوفون. ها هي عندنا هنا موبيليتي فرانكوفون. ها هو لو سيت ممكن ندخلوا ليه. ها هو لو سيت ديال canada.ca، راه فيه جميع المعلومات اللي غتكونوا غادي تحتاجوهم. كما قلنا ان هذا بدا في 2016 وكيهم بان الA والB والO. هاد لو سيستيم ولا هاد لو بروغرام دو لا موبيليتي فرانكوفون بزاف ديال الناس ولو يكونوا كنديين راهم ما عارفينوش. يعني بزاف ديال لي زومبلويور كيقولك بانه انا باش غادي نجيب واحد من الخارج خصني نخلص الاليميه ولا الاي ام تي. الاي ام تي هي ليتود دامباكت دو مارشي سور لو مارشي دو ترافاي. ها هي اي ام تي. هاد لامباكت يعني كدار واحد الدراسه يعني ديال هاد ليطابليسمون واش ممكن يجيب ناس من الخارج ولا لا. وهاد الدراسه اللي كدار يعني كتخلص. الوغ بالنسبه بزاف ديال لي زومبلويور كيقولوا انا ما غادي نجيبهم من برا حيت خصني نخلص فلوس ولا هادي. ولكن هاد البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون راه ما دخلش في الاليميه ولا الاي ام تي، حيت انه معفى من الاي ام تي. يعني هذا معفى من الاي ام تي، ما كاين لا خلاص لا والو. الناس اللي كيقلبوا على عقود عمل وما كيلقاوهمش الناس كيرفضوا لهم باش انهم يعطيوهم عقد عمل بحكم انهم من الخارج، وكيقول لك بان يقول لك لومبلويور راه خصني نخلص الاليمي. قول ليه بانه راه معفى من الاليميه، وريه راه كاينين بزاف ديال الناس اللي ما عارفينش. وريه بانه راه لا موبيليتي فرانكوفون معفات من الاليميه. نشوفوا لي كريتير جينيرو ولا الشروط العامه. الوغ لومبلويور يعني هذاك اللي كيقلب على العمال، يعني رب العمل، انه كيقدم واحد لوفر دومبروا. هاد لوفر دومبروا كيقدموا ولكن بشرط انه غادي هاد الشخص اللي غادي تجيبو راه غادي يخدم في بلاصه غير الكيبيك. ها هي ira travailler dans une province ou un territoire autre que le Québec. يعني راه الا كان في كيبيك راه ما غاديش يدخل في هذا البروغرام. وانه هاد l'employé خصو il doit répondre aux exigences pour occuper un poste en gestion, un poste professionnel, un emploi technique ou un métier spécialisé. داكشي علاش كاين عندنا الاو والا و بي، يعني 0 ا بي. انا هنايا يعني بالنسبه لي جيرون ولا هادي يعني كاين عاوتاني النوك 00 ولا دوبل 0، هذاك خاص بالاونرز والماناجر هما لو بروبريتير مع الجنرال ماناجر ديال ولا ريستورون ماناجر. قلنا بان lorsqu'il applique le code de dispense C16، هاد لو كود دو ديسبونس يعني هو اللي كيعفي هذاك لومبلويور من سميتو من الاليمي. وانه s'il n'est pas convaincu، هذا على هذاك لومبلوي اللي غادي يجي خصو كما قلنا قبل انه يقنع داك المفتش ديال الهجره. s'il n'est pas convaincu que la langue d'usage de l'étranger est le français، يعني الا كان شكون هو هذا لاجون اللي كيكون في الحدود الا ما اقتنعش بانه لا كومونيكاسيون ديال هذاك لومبلويي الا ما كانتش فرونسي راه خصو l'agent devrait inviter l'étranger à une interview ou lui demander de fournir des résultats d'une évaluation linguistique prouvant qu'il possède des compétences de niveau intermédiaire avancé ou supérieur en français. يعني هذاك لاجون الا كنتي نتايا ما قنعتيش راه غادي يطلب لك تجيب ليا تيست.
تيست يعني غادي تهبط، خصك دير فورماسيون باش غادي تجيب داك التيست، وانه هذاك التيست خصك تجيب فيه لو نيفو 7 يعني نيفو supérieur. À cet égard, l'étranger devrait démontrer qu'il a obtenu le niveau 7 ou un niveau supérieur. يعني المينيموم خصك تجيب من 7 للفوق في الفرنسي. الو ملي غادي تجيبها يعني تجيبها في السي ال بي، يعني غادي تهبط دوز يا اما تي او اف ولا تي سي اف، وغيخصك تجيب فيه المينيموم تجيب فيه 7. و7 الاخوان انا كنقولها لكم راه ما سهلاش بزاف، خصك تكون ميتريزي لا لونغ باش ممكن تجيب 7. Il est fortement recommandé que les demandes initiales de permis de travail au titre du code de dispense C16 soient présentées en ligne ou par l'intermédiaire d'un centre de réception de demande de visa. يعني فيزا على l'étranger. يعني بانه هاد لي دوموند هادو يا اما كدير لا دوموند ديالك بار انترنت ياك، ولا ان كيكون واحد البيرو اللي كيكون مكلف بانك تدفع عنده هاد لا دوموند ديالك، وهو اللي كيوصلها للناس ديال لومباساد ولا الغوفرنمون كندي ولا وزاره الهجره. Les étrangers qui sont en mesure de présenter une demande de permis de travail au titre de code de dispense C16 à un point d'entrée ou après leur entrée au Canada، يعني سواء في الوقيته اللي عاد يدخلوا ولا حتى من بعد الدخول ديالهم، ils devraient être prêts à joindre à leur demande de permis de travail les résultats de leur évaluation linguistique. يعني جيتي لكندا وصلتي دخلتي كاع لكندا راه مازال مطالب باش انك دير لو تيست ديال لو فرونسي. قلنا devraient être prêts à joindre à leur demande de permis de travail les résultats d'évaluation linguistique. Si le demandeur ne parvient pas à convaincre هذاك لو دوموندور ما قنعتيش هذاك لاجون qu'il répond à ce critère d'admissibilité, sa demande de permis de travail pourrait être refusée. ها اللي ما بغيناش، يعني هادشي اللي هو اللي الواحد كيخاف منه، هو ان ديك لا دوموند ديالك ترفض. الا ترفضات لك لا دوموند يعني كتعاود كلشي ازيرو، كلشي كتعاودو ازيرو. ندوزو دابا لي فخي، les frais relatifs à la conformité de l'employeur. أول حاجة عندنا les dispositions réglementaires relatives au PMI prévoient qu'à l'embauche de travailleurs étrangers dispensés de l'EMT، يعني هذاك l'employeur راه ما غيخلصش الإلمية. كاين حاجة وحدين أخرين، كاينين دي فري وحدين أخرين كيقولك بأن les employeurs doivent payer des frais relatifs à la conformité de l'employeur، يعني باش انه ياخذ هو الرخصه غيخلص على قبل ديك الرخصه ديالو، ماشي غادي يخلصها هي ويزيد الالمي. et présenter une offre d'emploi à l'immigration réfugiée citoyenneté Canada، هي الاي ار سي سي. الاي ار سي سي هو اللي هي وزاره الهجره واللجوء. Certains employeurs peuvent être dispensés du paiement des frais relatifs à la conformité de l'employeur au titre du paragraphe R303. هذا واحد الارتيكل عندهم باش انه ممكن يتعفى حتى من الخلاص ديال هذوك les frais. Toutefois, malgré la dispense des frais, ces employeurs doivent présenter une offre d'emploi. Une demande de permis de travail sera refusée غادي ترفض au terme de l'alinéa si l'employeur، يعني شنو هما الحالات اللي ممكن لا دوموند ديالك ترفض فيهم. Si l'employeur n'a pas payé les frais relatifs à la conformité de l'employeur au terme de l'article R303, à moins qu'il en ait été dispensé en vertu du paragraphe R303. هذه واحد الحالة وقعت لي أنا اون بيرسون، أنا دفعت لواحد ورك بيرميت خلصت كلشي صافي كلشي ناضي وهو يترفض ليا، ترفض ليا لو ورك بيرميت. علاش؟ حيت الباترون كان ما مخلصش هاد لي فري، وهاد لي فري راه ماشي بزاف، يعني هي شي 460 دولار تقريبا كنديه، يعني كان ما خلصهاش وترفض ليا لو ورك بيرميت. يعني ضطرينا عاوتاني نعاودوه انوفو، يعني ولينا انولينا الاول والباترون خلص حيت ما كانش عارف ديك الساعه ما كانش عارفها فخلص وولينا عاودنا ورك بيرميت واحد اخر. الوغ
فوقاش عاوتاني ممكن يترفض؟ الا كان لومبلويور n'a présenté aucune offre d'emploi، الى انه ما دارش ولا عرض العمل ما داروش يعني راه غادي يترفض، وان داك لوفر دومبلوا خصك تصيفطو للغوفرنمون. تنقولها ونشدد عليها بان داك لومبلويور خصو يصيفطو لو غوفرنمون. ولا الا كانت لا demande de permis de travail est refusée، l'employeur retire son offre d'emploi par écrit avant la délivrance du permis de travail et en conséquence la demande de permis de travail est refusée. يعني واحد لومبلويور عطاك لوفر دومبلوا ودرتو لا دوموند، عطا لوفر دومبلوا درتو لا دوموند دفعتي كلشي، ولكن قبل نتايا ما تسلم، يعني كنقول نتايا يعني نتايا اللي دفعتي، انت هو لومبلويي، الا قبل نتايا ما خديتيش الورك بيرميت ديالك هذاك الباترون حبس، يعني حيد داك لوفر دومبلوا، يعني داك العرض العمل اللي كان عندك حيدو، راه كترفض لك لو دوسي ديالك كيترفض. Des directives sur l'allocation des frais relatifs à la conformité de l'employeur pour les permis de travail dispensés de l'EMT dans le système mondial de gestion des cas, ou SMGC, se trouve dans le bulletin opérationnel OPS ديال 2018/15 ديال l'ASFC. الوغ هذا بالنسبه لهنايا عطاك شنو هو الجهه ديال لومبلويور. دابا بغينا نديرو لو رونوفيلمون، بغينا نعاودو الورك بيرميت. Les demandes de renouvellement de ces permis de travail, y compris celles présentées par les titulaires d'un permis de travail valide au titre de la dispense, avantage important, la francophone recrutée pour travailler hors Québec, hors Québec, peuvent être présentés au centre de traitement des demandes d'Edmonton, étant donné qu'il faut déterminer lors de la demande initiale si la langue d'usage du demandeur est le français. Il n'y a pas lieu de réévaluer les compétences linguistiques des demandeurs pour un renouvellement. يعني هنايا جيتي في الاول وانا جيتي انطلاقا من هذا لو بروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون، من موراها مثلا قريب يتقادا لك داك الورك بيرميت. وهذه نصيحه للاخوان كاملين، ملي بقات رونوفلي الورك بيرميت ديالك قبل ما يتقادا، خذ اعطي لراسك واحد شهرين ولا 3 شهور باش دير لو رونوفيلمون، يعني باش تعاود الورك بيرميت ديالك، ما تخليش حتى اكسبايرا، باش تكون جالس قانوني هنايا. الوغ هنايا كيقول لك بانه الا بغيتي تعاود الورك بيرميت ما غاديش يطلبوا لك تبين ليهم la compétence linguistique ديالك في الفرنسي. Les demandes de prolongation de permis de travail délivrées au titre du code de dispense C16 doivent être présentées directement à l'IRCC en ligne ou au CTDE. Les lignes directrices initiales doivent continuer d'être représentées et le demandeur doit continuer d'occuper un emploi correspondant au niveau de compétence 0A ou B de la CNP, le Code national des professions à l'extérieur du Québec. يعني هنايا كيقولك بانه ماشي بغيتي تعاود ماشي ضروري انه يشوفوا معاك عاوتاني من بداو جديد لا لونغ، يكفي انك تاخذ الوقت ديالك وانك تكون مازال في ضمن هذوك الشروط، انك ما تبدلش الورك بيرميت على اساس انك غادي تولي ماناجر حيت غادي يتبدل لك النوك اوتوماتيكمون، كتكون هذيك هضره واحده اخرى. لا دوري دو بيرمي دو ترافاي، لاجون peut délivrer un permis de travail dispensé de l'IMT qui est valide pendant la durée de l'offre d'emploi ou jusqu'à l'expiration du titre de voyage ou des données biométriques selon la première éventualité. Alors هذه هنايا غادي نشرحوا شنو كيقولوا في هاد لافاز هادي ولا هاد على حساب المده ديال هاد لو بيرمي دو ترافاي. هاد المده ديال لو بيرمي دو ترافاي كيكون على حساب
شحال عندك ديال لوفر دومبلوا. الا كان هذاك لومبلويور عطيك بان تخدم معاه 10 سنين، لو ورك بيرميت ديالك راه يعطيوك فيه 10 سنين، ما كاينش مشكل. الا داير لك عام غتخدم عام. ولكن الا ممكن هو يعطيك مثلا غتخدم معاه 4 سنين وانت الباسبور ديالك هو هذاك لو تيتر دو فواياج هو الباسبور ديالك، ان مازال عندك فيه يلاه نقولوا مازال عندك فيه عام ولا عامين، غيعطيوك على حساب ديك المده اللي عندك في الباسبور ديالك. داكشي باش الا قريب يتقى داك الباسبور وغادي يتقى داك حتى الورك بيرميت، من الاحسن عاود لو باسبور ديالك باش ملي كدير الورك بيرميت كيعطيوك المده طويله على حساب اللي كاين عندك في لو باسبور، ما غاديش يعطيوك اقل. ولا انها كتكون اكسبايرات لك لي دوني بيوميتريك، حيت في الاول فاش كدير لا بيوميتري يعني كتجلس لك 10 سنين، من مور 10 سنين كيخصك تعاود لا بيوميتري ديالك. ندوزو les membres de famille. Les époux ou conjoints de fait des demandeurs de permis de travail au titre de code de dispense C16 qui viennent au Canada à titre de travailleurs étrangers peuvent eux-mêmes être autorisés à travailler sans devoir d'abord avoir une offre d'emploi. هنايا واحد جا عنده ان ورك بيرميت بغا يجيب الماني الدار ديالو، يعني المدام ديالو الوليدات هادي راه ممكن يجيبهم. هنايا كيكون الحظ ديال مثلا الا جا الزوج، كتكون الزوجه عندها حظ اوفر بحكم انها غادي تجي كيكون عندها اوبن ورك بيرميت اللي هو كيعني ان بيرمي دو ترافاي اوفر، يعني ممكن تخدم مع من ما كان اي واحد بغات تخدم معاه ممكن تخدم معاه، كتكون هي عندها الحريه الشخصيه باش انها تخدم معاه من ما بغات. ماشي بحال هذاك اللي يعني الشخص الاساسي في لو دوسيي، بحال مثلا اللي جاي ورك بيرميت راه كيخدم غير مع داك لومبلويور اللي جابو، ولا بغا يبدل هذاك لومبلويور كيعاود يدير اون دوموند وحده اخرى باش يخرج ليه ورك بيرميت واحد اخر، ولكن كيخرج ليه على حساب داك لومبلاسمون ولا ليطابليسمون اللي غيخدم فيه. ما يمكنلوش يخدم جوج خدمات، في حين انه الطرف الثاني اللي هو الزوجه ولا الزوج اللي غادي يجي من بعد راه هو ممكن يخدم في اي بلاصه جوج خدمات 3 خدمات، ما كاين حتى شي مشكل حيت هو عنده اوبن ورك بيرميت ولا ان بيرمي دو ترافاي اوفر. هذاك الشيء اللي كيقولوا هنايا، قال لك sans devoir d'abord avoir une offre d'emploi, un époux ou conjoint de fait à charge peut présenter une demande de permis de travail ouvert ou au titre du code de dispense C41 اللي هو الإعفاء من الإلمية هو si le demandeur principal dispensé de l'IMT en vertu du code C16 détient un permis de travail valide pendant au moins 6 mois. يعني غادي ياخذ واحد الورك بيرميت ولا ان بيرمي دو ترافاي اللي غادي يكون على الاقل فيه 6 شهور، ما غاديش يعطيوه اقل من 6 شهور. ريزيد effectivement ou prévoit de résider effectivement au Canada pendant qu'il travaille، يعني غادي يجلس في كندا في ديك الوقيته اللي غادي يكون خدام فيها. دو الشروط ديال ان كونجوان، لو كونجوان يعني كيكون الزوج ولا الزوجه اللي غادي يجيو اللي غادي يلتحقوا بالازواج ديالهم هنايا في كندا. Les époux et les personnes à charge peuvent présenter une demande de permis de travail ouvert si le demandeur principal a obtenu son permis de travail initial par écrit avant d'entrer au Canada. يعني راه حتى هما ممكن نقولوا مثلا جاه الورك بيرميت ديالو وصلوا وهو مازال في البلاد ديالو، راه ممكن انه الزوجه ديالو تعاود دير لا بوستولاسيون باش تاخذ الورك بيرميت اوبن، ولكن بهاد الشروط هذه وانها غادي ممكن ترافقوا في نفس الوقت اللي يجي، ماشي حتى يجي هو لكندا وعاد يخلطوا عليه. les enfants mineurs du demandeur principal qui sont au Canada peuvent être dispensés de l'obligation d'obtenir un permis d'études pour obtenir de l'orientation propre à l'obtention d'un permis d'études pour les mineurs. alors هنايا بالنسبه للولاد ممكن تعطيهم بيرمي ديتود، ولكن ماشي ضروري انهم ياخذوا ان بيرمي ديتود بحكم انهم غادي يجيو سميتو يلتحقوا بالوالدين ديالهم ولا غادي يعيشوا مع الوالدين ديالهم. هادو كنقولوا على القصيرين لي مينور، يعني غادي ياخذوا حتى هما ان بيرمي ديتود كما قلنا وكما قايلين هنايا انه ماشي ضروري انهم ياخذوه، يعني كي تكون عندهم لا بوسيبيليتي باش انهم يلتحقوا
بالوالدين ديالهم ويقراو هنايا في كندا وما كاين حتى شي مشكل. كان هذا القراءة وشرح لهاد البروغرام ديال لا موبيليتي فرانكوفون وشنو هما الشروط اللي طالب بهم لو غوفرنمون ديال كندا باش ان الانسان ممكن يلتحق بهذا البروغرام هذا ولا يلتحق بالديار الكندية عن طريق هذا البروغرام هذا. كما قلنا يكفي ان الواحد يخدم على لا لونغ ديالو. وفي الختام ما تبخلوش علينا بلي كومونتير ديالكم بلايك ومشاركة باش تعمل فائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.